اخ، هذا المسكين، هذا المسكين راح تطق مرارته، راح. نريد ينزلون. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. تعذيب والله، تعذيب والله، تعذيب. السلام عليكم أصدقائي، نورتونا. هاي اليوم طالعين على الوز، هاي اللعاب كله مثل ما قاعد تشوفون ماشيين على الماي الجامد، هاي كله ماي جواي صاكة. شايفين هنا همات الناس جاية وزارفة الثلج على مود يصيدون سمك. فاليوم ناويها على الوز إن شاء الله، والله يرزقنا. خليكم وياي وإن شاء الله تصير حلقة حلوة وتعجبكم. طبعا الجو موت، الحرارة 7 تحت الصفر الساعة، مو عبالكم شمس، موت برد. اليوم برتقال، برتقال. خلي اشوف هذا ياكل برتقال. مو خوش. هاي مو خوش، معناته لا بقالي برتقال ولا فستق ولا جوز. هاي مجموعة وز جاية إن شاء الله تدنا بعد، وما أدري أضربها تنزل بالثلج، خلينا نشوف الساعة. بس جاية من منطقة شوية غلط، ف ما أعرف، خلينا ننتظر على ما أظن راح تنزل على الثلج. بسم الله. هنا صارت شغلة مو زينة، كله بحزام البندقية والصوت صار بعيد مع الأسف. كنت أقدر أضرب أكثر من وحدة بس ما لحقت، كله بالحزام وما قدرت أضربه إلا ما صار بعيد الطير. طبعا طاحت على 60 متر. شوف إذا راح يرجعون لو لا. كم سكة كم. هاي وزة جاية من ورايا وحدها طاهرة. يلا بسم الله. الحمد والشكر لك يا رب. هاي ثاني وزة لليوم، بقالنا ثلاث وزات. طبعا مثل ما قاعد تشوفون، الطير مضروب هواية وكلش يخاف، ما قاعد ينزل قريب. فعلى مود هيك اكثرية الطير قاعد ينزلون بعاد عني. هذول ان شاء الله يتمشون لهنا. مع الاسف صارت وياي مشكلة، الكاميرا على السلاح خلص الشحن مالتها، على هالبرد البطارية خلصت على السريع. فهذول اللي صار دنوا علي وقتلتهم، بس انا ضربتهم منا، والاسراب مثل ما قاعد تشوفون قامت تجي من كل مكان، من كل مكان قاعد تجي. ومدام يعني صارت تجينا المغرب، فبدا الطير كله يطير. صار اضرب هذولا مثل ما قلت لكم. راح يبقى لي طير واحد ورا هذولا، بقى لي طير واحد. راحوا هذول الاثنين، طاحوا. هذا رف استوى قاعد ينزل، بس راح انتظر اشوف الرفوف كلها قامت تنزل هسه. على حظي ما بقى لي بس طير واحد، هسه اختار منه. احاول ما اضرب غير وحده حتى ما يتاذى الباقي. هاي طاحت، الحمد لله. هاي خلصنا اليوم. ست كعاف المضروبة وراح ورا اللي قاعد يطير، عبالك اكو واحدة مجروحة بيهم. وشوفوا راحوا على جهة اليمين قاعد يركض، لسه شوية ويرجع، بس ما اعرف راح يقدر يوقف على هالزلاقل بالثلج، الله اعلم. الحمد لله، الحمد لله. هاي اخر طير اليوم. يا ترى راح يقدر يوقف؟ شوف ال brake مالته. خش brake. يلا يلا جيبها. هاي خلصت مع الأسف. هاي آخر وزة. أوه حجل. ما شاء الله، هذا أول حجل إلي لهاي السنة. والله خوش ختامية اليوم وحجل. شوفوا سبحان الله متروسة دم. هذا طبعا علماء الطيور يحطوه هنا لما يسوون دراسة عليهم، يشوفوا طريق الهجرة وهيك، فيحطوا له حجل للطير، يصيدوه بشبك، يحطوا له حجل ويهدوه. فكون خابر الرقم عليه رقم، شايفين شلون؟ كون خابره واقول لهم مكان الصيد ووقت الصيد والسلاح المستخدم ومنطقة، كل هاي المعلومات تكون تصير عندهم. بس والله خوش صيده الحمد لله. طيب. بسم الله. يلا سيسكا يلا خلصنا بعد. يلا يلا حبيبي. أصلاً عظامهم جد بالقصب. طبعا النوشة مالتي من ورا. بسم الله. اللهم زد وبارك، اللهم زيد وبارك، اللهم زيد وبارك. اللهم زيد وبارك. اللهم زيد وبارك. بس هاي اهم شيء، هاي ام الحجل. يا هلا. بس السكينة. شي بس والله. بس نطلع اللعاب، راح يصك الساق شوية ماء. هاي الغلة مال اليوم، الحمد لله الحمد لله. صدق قاعد يشرب، الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا أحجام ما شاء الله، عائلية عائلية. تعالي حبيبتي تعالي. ايه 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 ايه. فهاي مثل ما قاعد تشوفون صيدنا لليوم على الثلج، وهاي الغلة ما شاء الله. هاي خلصنا اليوم ويا غياب الشمس. لما قلت لكم هاي بعد لي كل هذا اللعاب كن ينشال. ستكة هنا بعد ما يجمع بين النسر والوزة، شاف نسر يريده. آخ آخ. تعال اشرب ستكة. يلا بقى، والحمد لله. خوش صيدة والله، خوش صيدة، واحلى شي بيها الحجل. اي الحمد والشكر لك يا رب. هذا قاعد الم. نزلوا هذول، راحوا اثنين عشان نزلوا. شو اسوي هسه؟ هاي خلصت العدد المسموح به، جبت ال limit. هذولا لو هذولا، هذولا نزلوا يعني. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. تعذيب والله، تعذيب والله، تعذيب. عوفهم ستكة عوفهم، خلينا نلم غراضنا ونلتقي في موعد لاحق إن شاء الله. هاي المشكلة قلت لكم، صايد العدد المسموح به اجوا بس ما نقدر، ممنوع ولازم شنو نبقى على القانون. اخ قلبي، اكو ناس اثنين راح يطيرون هسه. قلبي. هذول شو تحاكيهم؟ هذول شو تحاكيهم ربي؟ ستكة انتقم لي، ستكة انتقم لي. آخ آخ قلبي، هذولا جايين هنا على الدور درمة على ال ice. ستكة وراهم راح. يحتج ويقول ما اسمح لكم. راح يرجعون. هاي قاعد يدورون. ما اعرف. تعال سلكة تعال. لا تزلق وتطيح حبيبي. Shoot. خبصت الامور. يا الله يا الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. روح لا تجون احسن، لا الشيطان شاطر ترى. الشيطان شاطر. آخ. هذا المسكين، هذا المسكين راح تطق مرارته. راح. نريد ينزلون. الرف كله وراهم. الا ينزل يعني. والله لو سدكه مو هنا، أنا سدكه ما قاعد يخليهم. لا نزلوا، شوف شلون. راح يبقون يدورون، لو هم يتعبون لو سدكه يتعب. وهيك أصدقائي نكون وصلنا نهاية حلقة اليوم. أحب أشكركم على المتابعة، وإن شاء الله أشوف وجهكم بخير الحلقة القادمة.